أهون الناظرين إليك، وتعصي الله عز وجل في خلواتك وجلواتك، ما يراك إلا الله عز وجل. لا يراك الله عز وجل إلا وأنت مطيع له، لا يراك الله عز وجل إلا وأنت ذليل بين يديه سبحانه جل جلاله. كن فقير، تضرع إلى الله، انكسر بين يدي الله، انطرح بين يدي الله، قل يا الله أعطيتني وحرمت غيري، قل يا رب أحمدك وأشكرك، جدد توبتك، جدد علاقتك، جدد حياتك مع الله عز وجل، ارفع كف الضراعة، قل اللهم لك الحمد. جوالك يخدم الإسلام، يخدم الإسلام بالمعاصي والنظر إلى الإباحيات وإلى المقاطع وإلى الصور وإلى الروابط وإلى الأغاني وإلى آخره. لا ينظر الله إليك إلا وأنت مطيع له. وإذا عصيت الله ارجع إلى الله، وإذا وقعت في معصية تب إلى الله، لأن الله الذي سمى نفسه الغفار